نشأنا جميعا على معرفة أبرز العلماء وعلماء الرياضيات من التاريخ مثل أينشتاين ونيوتن وأرخميدس وماري كوري وفيثاغورس وداروين وما شابه ذلك. فيتردد صدى هذه الأسماء عبر التاريخ ليس فقط بسبب ثقل اكتشافاتهم واختراعاتهم، ولكن أيضا لتشكيل فهمنا الجماعي للعالم بشكل أساسي. ولكن يوجد هناك عدد لا يحصى من العباقرة العلميين الآخرين الذين تم استبعادهم من كتب التاريخ لسبب أو لآخر، ومع ذلك فإنهم جميعا قاموا بنفس القدر إن لم يكن أكثر لتطوير مجال العلوم مثل أي شخص ذكرناه أعلاه. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا عباقرة التاريخ العلميين المنسيين. 10. إيمين ويسر. على عكس معظم الأشخاص الذين من المحتمل أن تقابلهم، كانت إيمين ويسر تحب الرياضيات مدى الحياة، واحدة من أكثر علماء الرياضيات موهبة في القرن العشرين حتى لو لم يسمع بها أحد تقريبا. كان أعظم إنجاز له هو الخروج بنظرية تستند إلى نظرية النسبية لأينشتاين، والتي لا تزال مستخدمة على نطاق واسع حتى اليوم. تنص نظرية ويسر كما هي معروفة الآن على أن أي نظام متماثل في الطبيعة له قوانين حماية تعمل على الحفاظ على تناسقه. وعلى الرغم من أنها قد لا تعني شيئا لمعظمنا، إلا أن النظرية التي أثبتت جدواها في عام 1915 في نفس العام الذي قدم فيه أينشتاين لأول مرة نظريته العامة للنسبية أصبحت الآن مفهوما رئيسيا في الفيزياء النظرية. كان عملها مهما جدا لدرجة أن أينشتاين وصفها ذات مرة بأنها العبقري الرياضي الأكثر إبداعا. 9. بيبر لويس. ولد بيبر لويس في فرنسا عام 1759، وكان عالما موهوبا في الرياضيات وعلم الأحياء وعلم الوراثة والفلسفة والفيزياء. لقد كان مؤيدا نشطا للفيزياء النيوتونية، حيث أثبت لأول مرة أن الأرض هي في الواقع كروية مفلطحة وليست كرة، وهو إنجاز أكسبه دعوة للمجيء والعيش في برلين من قبل الملك فريدريك الثاني، حيث كان أيضا رائدا في مجالات التطور وعلم الوراثة. ومع ذلك كانت أهم سهاماته في العلم هي مبدأ العمل الأقل، بعبارة مبسطة إنه مبدأ أنه بالنظر إلى مقدار الوقت المحدود فإن أي نظام، على سبيل المثال سيارة تنتقل من نقطة إلى أخرى، من شأنه أن يقلل من كمية الطاقة التي تستخدمها ككل. على الرغم من أنه قد لا يكون منطقيا بالنسبة لمعظمنا، إلا أن هذا المفهوم أصبح الآن جزءا أساسيا من العديد من فروع العلوم الرئيسية، بما في ذلك الرياضيات النظرية وميكانيكا الكم وميكانيكا الموائع وفيزياء الجسيمات. ويعتبر هذا المبدأ ركيزة أساسية للفيزياء الآن. 8. ليز ميتنر. كانت الفيزياء النووية كبيرة خلال الجزء الأول من القرن التاسع عشر، ليس بسبب تطبيقاتها المحتملة في الحرب حتى لو كان ذلك أحد الأسباب أيضا، ولكن لفهم البنية الأساسية للذرة قدم عدد غير قليل من العلماء والباحثين في ذلك الوقت مساهمات ملحوظة لتغيير قواعد اللعبة في هذا المجال في جميع أنحاء العالم. على الرغم من أننا نتذكر فقط المشاهير مثل ماري كوري ونيلز بور، كان من بينهم ليز ميتنر، وهي عالمة نمساوية المولد من أصل سويدي، وهي رائدة مبكرة في الكيمياء النووية. اكتشفت عنصرا جديدا بالكامل يسمى البروتكتينوم في عام 1917، ومع ذلك كان إسهامها الأكبر في العلم هو إدراك أن بعض العناصر المشعة تتحلل وتفقد جزءا من كتلتها بمرور الوقت، مما يؤدي إلى إطلاق كميات هائلة من الطاقة في هذه العملية. لقد عثرت على ظاهرة الانشطار النووي، مما أدى إلى تغيير العلم والحرب إلى الأبد. 7. ابن الهيثم. غالبا ما ينسب تطوير المنهج العلمي الحديث إلى روجر بيكون، عالم وفيلسوف من القرن الثالث عشر من إنجلترا، في حين أنه لعب بالتأكيد دورا محوريا في تقديم المفهوم للباحثين الأوروبيين، إلا أنه لم يكن الشخص الأول أو حتى الثاني في التاريخ الذي ابتكره. الطريقة العلمية أو ممارسة الفرضية والملاحظة والتجريب ومراجعة أي نتيجة علمية لتحديد مدى دقتها تم تطويرها لأول مرة من قبل ابن الهيثم، وهو عالم إسلامي متعدد الثقافات
قبل أكثر من قرنين من الزمان. ولد ابن الهيثم في القرن العاشر في ذروة العصر الذهبي للإسلام، وهي فترة تقارب 5 قرون من التقدم الثقافي والاقتصادي والعلمي الهائل في العالم الإسلامي، وقد يكون أيضا أحد أهم العلماء في التاريخ، وكان أول من استخدم الطريقة العلمية للتحقق من نتائجه، والتي سرعان ما تم تكييفها من قبل العديد من العلماء الآخرين في ذلك العصر. هذا ليس كل شيء، حيث قام أيضا بالعديد من الاكتشافات المهمة في مجالات أخرى خاصة البصريات والطب. كان على سبيل المثال أول عالم يدرك أن الرؤية لا تنشأ من الضوء المنبعث من أعيننا، ولكن من مصادر خارجية للضوء. 6. إستر ليدربيرج. في حين أن معظمنا ربما لم يسمع عن إستر ليدربيرج من قبل، فإن أي شخص له علاقة بمجال علم الأحياء الدقيقة سيعرفها بالتأكيد. غيرت أبحاثها في علم الوراثة والبيولوجيا الخلوية الطريقة التي نفهم بها الفيروسات والبكتيريا، ولا تزال العديد من الأساليب المعملية التي طورتها مستخدمة على نطاق واسع. من بين جميع إسهاماتها في علم الأحياء، كان الأهم فيها هو تلك التي قدمتها لعقم لمبادة في عام 1951، وهو نوع من الفيروسات الطفيلية التي تصيب البكتيريا. قبل ذلك كانت العاسيات تفهم على أنها طفيليات ضارة تقتل البكتيريا، ولكن اكتشفت أن العاسية لمبادة يمكن أن تضع نفسها في الحمض النووي لمضيفها وتبقى هناك دون قتلها. لقد كان اكتشافا مفيدا، ومنذ ذلك الحين تم استخدام فجوة لمبادة كنموذج لفهم الفيروسات والبكتيريا بشكل أفضل. وضعت إستر الأساس لعلم الأحياء الجزيئي الحديث، مما مهد الطريق لمجالات أخرى مثل الهندسة الوراثية. 5. بيرسي جوليان. كان بيرسيلوس جوليان عالما أمريكيا من أصل أفريقي، ولد في مونتغمري ألاباما عام 1899. عاش خلال حقبة الفصل العنصري، وبالتالي لم يتمكن من إكمال المدرسة، لأنه لم تكن هناك مدرسة ثانوية في مونتغمري في ذلك الوقت تقبل الطلاب السود. على الرغم من التحديات العديدة التي واجهها طوال حياته، كان جوليان دائما طالبا موهوبا خاصة في الكيمياء. وبينما لم ينجح أبدا في اجتياز الصف العاشر، فقد تم قبوله في جامعة ديبيو في إنديانا، وقد ذهب للدراسة في بعض من أرقى الجامعات في العالم في ذلك الوقت، بما في ذلك هارفارد وجامعة فيينا. وفي حين أنه فقد الكثير من الفرص، فإن عمل جوليان في تصنيع مواد كيميائية مختلفة من النباتات سيغير العالم بأكثر من طريقة. أدت عمليته في تصنيع المواد الكيميائية المفيدة من فول الصويا إلى اختراع إيروفيم، وهو اختراع انتهى به الأمر إلى إنقاذ العديد من الأرواح خلال الحرب العالمية الثانية. 4. روزاليند فرانكلين. كان اكتشاف الهيكل الحقيقي لجزء الحمض النووي اكتشافا هائلا في العديد من المجالات العلمية، غالبا ما ينسب إلى عالمين يدعى جيم واتسون وفرانسيس كريك. وبصورة دقيقة أيضا، أثناء العمل في كامبريدج كان جيم وكريك، كما أصبحوا معروفين على مر السنين، أول من حدد التركيب الكيميائي والبيولوجي لجزيء الحمض النووي. من أجل الاكتشاف حصلوا جنبا إلى جنب مع موريس ويلكنز من جامعة كينغز، الذي طور أول صورة مفصلة للجزيء، على جائزة نوبل في علم وظائف الأعضاء أو الطب في عام 1962. وهناك اسم واحد مفقود بشكل واضح من هناك. على الرغم من ذلك، هو اسم روزاليند فرانكلين، وهي كيميائية بارعة، وربما واحدة من أفضل رسامي البلورات بالأشعة السينية في بريطانيا خلال حقبة ما بعد الحرب العالمية الثانية. التقطت فرانكلين جنبا إلى جنب مع أحد طلابها أول صورة بالأشعة السينية للحمض النووي، والتي ألهمت بشكل مباشر أبحاث ويلكنز وواتسون وكريك حول هذا الموضوع. يعتقد على نطاق واسع أن روزاليند كانت ستدرك في جائزة نوبل إذا كانت على قيد الحياة، حيث أرست الكثير من الأسس للاكتشاف، رغم أنها توفيت في عام 1958. 3. الخوارزمي.
قام الخوارزمي ببعض من أكبر الاكتشافات العلمية على الرغم من أن الكثير لم يسمع عنه، ولكن اسمه لا يزال موجودا في الرياضيات الحديثة بأكثر من طريقة. تأتي الخوارزمية من اسمه اللاتيني في ذلك الوقت، والجبر يعد أحد كتبه. ولد خوارزمي في منطقة خوارزم وهي الآن جزء من أوزبكستان وتركمانستان في عام 780، وقد قام بمعظم أعماله العلمية مباشرة تحت إشراف الخليفة في بغداد، وكان مسؤولا عن تطوير نظام الأرقام المكون من 10 أرقام الذي نستخدمه جميعا اليوم. وكان كتابه عن الجبر الابتدائي أول أطروحة لتحديد حلول للمعادلات بناء على مفاهيم هندسية، وهو الأول في المجال الرياضي وأساسا لكل مجال من مجالات العلوم والرياضيات المتقدمة تقريبا اليوم. 2. سوبراهامانيان شاندراسيخار. كان سوبراهامانيان فيزيائيا وعالما في الرياضيات أمريكيا من مواليد الهند، وله مساهمات رئيسية في مجالات ميكانيكا الكم والفيزياء الفلكية والديناميكا المائية والقذائف من بين العديد من المجالات الأخرى. ومع ذلك يجب أن تكون أكبر هدية له للعلم هي عمله فيما يتعلق بتطور النجوم. في الثلاثينيات من القرن الماضي ساد الاعتقاد على نطاق واسع أنه عندما تحول النجوم كل الهيدروجين الخاص بها إلى هيليوم تنهار جميعها تحت ثقلها وتتحول إلى نجوم قزمة بيضاء. أثبت سوبراهامانيان أن موت النجم يعتمد في الواقع على كتلته، والنجوم الأثقل من 1.44 مرة من كتلة الشمس لا تتحول إلى أقزام بيضاء، ولكنها بدلا من ذلك تستمر في الانهيار وتنفجر في انفجار سوبر نوفا وتتحول في النهاية إلى نجوم نيوترونية. 1. براهما غوبتا. في الخيال الشعبي يتركز تاريخ الرياضيات المبكرة حول اليونان القديمة وروما، ومع ذلك كان علماء الرياضيات الهنود هم من رواد الأساليب المبكرة في الحساب والهندسة التي نستخدمها جميعا اليوم. تم تطوير نظام القيمة المكانية المكون من 10 أرقام لأول مرة من قبل الهنود، ثم أتقنه العرب فيما بعد خلال العصر الذهبي الإسلامي. ربما كانت أهم مساهمة هندية في الرياضيات هي الرقم 0 الذي قدمه عالم من القرن السابع وعالم رياضيات وعالم فلك وفيلسوف معروف باسم براهما غوبتا. لقد توصل العديد من الأشخاص من قبله في العديد من الثقافات إلى طرقهم الخاصة لحساب الصفر المفقود، وقد حدد عمل براهما غوبتا لأول مرة خصائص ما نعرفه الآن بالرقم 0، وحل العديد من المشكلات طويلة الأمد في الحسابات حتى ذلك الوقت. وكان له تأثير كبير على اللغة العربية والبيزنطية وعصر النهضة لاحقا. فهناك الكثير من العلماء وعلماء الرياضيات الذين سيستمرون في البناء على عمل براهما غوبتا وتشكيل الرياضيات كما نعرفها اليوم. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.